Bonjour. Alors aujourd'hui غنهضروا على واحد العادة، عادة، تقليد، عرف فيما يخص الموت أو لا بعد الموت في بعض القبائل وعند بعض الشعوب الصينية القديمة العتيقة vraiment في التاريخ. Alors الاعتقاد ولا التقليد الأول c'est que خلافا على بلدان العالم كلهم كيكون le deuil، الحزن، اما باللون الابيض او لا اللون الاسود، هادشي اللي كنعرفو. Alors imaginez que في هاد الشعوب القديمه، قبائل قديمة في la Chine، كانوا كيحزنوا باللون الاحمر. C'était unanime، الناس كيلبسوا الاحمر حزنا على الميت. دابا العادة الثانيه، وهي اللي je trouve vraiment غريبة جدا جدا جدا، c'est que من بعد الوفاة ديال le défunt كيديكوبيو، كيقطعوا le corps ديالو. Oui, ils le découpent en morceaux وكيقوم كيطيبوه، الطهي ديالو اما قلي ولا شوا او لا مرق، و la famille، غير juste les membres de la famille كياكلوه، اعتقادا منهم ان الروح ديال داك الشخص اللي مات غتبقى عايشه فيهم، في الدواخل ديالهم. C'est vraiment زعما surprenant et choquant. Dites-moi في les commentaires نتوما comment vous trouvez هاد الاعتقاد، واش c'est logique، واش c'est زعما داك l'explication اللي هما عطاو واش معقوله. Dites-moi ce que vous en pensez. Et voilà, c'est tout. Merci pour aujourd'hui. Allez, à demain, إن شاء الله.